كبيرة بغات دير السنين، بغات دير فمها complet، ومراة une vieille femme، وعلى بالك هي عيانه، راحت عند ال dentiste، قالت له وليدي باغية ندير فمي زعما كيفاش؟ قال لها الحاجة تجيك 540 mille. قالت له وليدي غاليا، 540 mille راه بزاف. قال لها الحاجة الله غالب. قال لها شوفي هادو اللي en face، قال لها يديروا 15 mille، الدروس يديروا 20 mille، واللي قدام الدروس هادو يديروا 30 mille، والنياب يديروا 2 mille. قلت له وليدي دير مكاع نياب. واحد الخطرة في تلمسان ندور هكذا، وراك شايف انا tellement دروك معروف في تلمسان، دروك على بالك المعرفة هذه parfois مليحة، parfois تغبنك. كيما انا parfois تكون تروح كانش بلاصة ولا عندك rendez-vous 10، توصل على 12، 12 c'est fermé. donc واش درت انا؟ قلت tiens نديكيزي. كيفاش ديكيزيت؟ شريت كاسكيطه وضربت des lunettes هكذا des Ray-Ban، وهوت الكاسكيطه مليح، كانش اللي عرفني، وقعدت نتمشى في تلمسان à l'aise كاع. جيت واحد البلاصة في تلمسان يبيعوا الفاكهة، les fruits. جيت انا راني بالكاسكيطه والنواظر، وكان واحد يشري بكوش، il parle pas، يشري هكذا، وهذاك البكوش يهضر مع اللي يبيع، يقول له نعت له على ال banane، قال له ابا سما ال banane بشحال؟ هذاك اللي يبيع قال له ابا، اخر قال له با، سما واه، هذاك قال له با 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 12005، هذاك قال له با كيلو ورطل وراني نشتغل. عاود قال له ابا العنب، قال له 22000 با با با، هذا قال له ابا سما كيلو، ايوا وزن له هكذا. من بعد الاخر قال له با با سما ال total شحال؟ هذاك دار في واحد la machine à calculer هكذا، قال له با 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 42500 ولا je ne sais pas. خلصوا وراح. من بعد هذاك اللي يبيع شاف فيا، كي شاف فيا شفت فيه، قلت له ابا قال لي با، قلت له ابا على ال banane، قال لي با با 12005، قلت له ابا 2 كيلو وزن لي. من بعد قلت له الخوخ، قلت له ابا قال لي ابا، قلت له قال لي با با 16000، قلت له ابا كيلو. بدا يوزن لي الخوخ، téléphone sonna، رفدت الو، قال لي تهدر؟ قلت له وانت تهدر؟ قلت له على بالك انا كي جيت ما عرفتش شكون هو اللي بكوش، بزوج ما هضرتوش، بزوج كنتو تبيعوا وتشريو بآفة. انا عند بالي هنا في تلمسان راه عندكم les unités قلال وراكم تبيعوا بآفة، انا نشري بآفة.